السلام عليكم خوتي وخياتي، رمضان مبارك على الجميع. تصوموا بالصحة والهنا وربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. اليوم معنا الأخت الحرفية منال من ولاية سطيف، تخدم لاريزين. للطلب أو الاستفسار راسلونا عبر الصفحة في صندوق الوصف ولا في أول تعليق. في الأخير خوتي وخياتي، ما تنسوش الإعجاب والاشتراك لتقديم المزيد إن شاء الله. واللي عنده خدمة وحاب يراسلنا ولا حاب ينشرها راسلنا في الصفحة في الفيسبوك، رانا حاطين الرابط في الوصف وحاطينه في أول تعليق. وصحة فطوركم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.